الله بلي تار. دونك اول حاجه غادي ندويو عليها هي لو بلان. دونك سيل فو بلي غير عافاكم اللي دخل يسد الميكرو تاعو. دونك اللي خصكم تعرفوا سي كو مسيو داتريش يعني تقريبا في لي زاني بريسيدونت اللي كان كيخدم الكونطا سوسيتي راه تقريبا كيبازي على هاد لي 4 شابيتر، هاد 4 شابيتر هادو كاملين. داكوغ، يعني هاد الشابيتر الاخر ديال اوبيراسيون دو موديفيكاسيون دي كابيتال ما كيوصلش ليها. دونك هذا من جهه. من جهه ثانيه بالنسبه للكور اللي لاح لكم بروف سي فري كو راه فيه تقريبا شي 237 سلايد، واحد شويه كثيره. غير وكان البروف اشنو كيقول لكم؟ البروف كيقول لكم اودي باش نقراو الكونطا سوسيتي، راه الكونطا سوسيتي كتاخذ بعين الاعتبار بزاف د الحوايج، كتبازي على دروا دي زافير، كتبازي على الكونطا جينيرال، كتبازي على الفيسكاليتي. دونك بزاف د الحوايج كيقريهم لكم هو هكا. حيت الا جينا شويه نقارنوا مع لي بروف الاخرين، كاين البروف اللي كيحط الكور شويه قليل بحال الويداني ولا بومسكا، كتلقى مثلا كيدير غير شويه كيسيون دو كور وكيخدم هاد لوبيراسيون ديال لا كونستيتيسيون، كيخدم ريبارتيسيون بينيفيس. ولكن البروف ديالنا مسيو باتريش شويه كيعطينا الكوتي تيوريك، وهذا الكوتي تيوريك حتى هو راه كاين في ليكزامان. داكوغ. عفاكم جالاكسي جي 7 يسد الميكرو تاعو سي فوبلي. دونك بالنسبه للبلان كما ديجا قلنا، الشابيتر الاولى غادي يشوف معكم بروف لي فورم دي سوسيتي دروا دونجسترومون، غادي يشوف معكم لي زوبيراسيون دو كونستيتيسيون. دونك هاد الشابيتر الاولى واحد شويه كدوي على اون فوا كتبدا الشركه كتكريا، داكوغ، لا كرياسيون ديال لا سوسيتي. كنخلصوا بزاف ديال لي فري، كو سا سوا باغ اكزومبل مثلا لي دروا دونجسترومون، كنخلصوا مثلا لي فري ديال النوتير، كنخلصوا باغ اكزومبل لا تاكس نوتاريال. دونك كاينين بزاف ديال لي فري اللي لا سوسيتي كتخلصهم عاد باش كتبدا ليكسبلوطاسيون تاعها، يعني عاد كتبدا لاكتيفيتي ديالها. دونك البروف كيشوف معكم اول حاجه هذوك لي فري كيفاش كنحسبوهم. دونك هذا من جهه. هذا الشابيتر الاولى راه كتدوي لينا واحد شويه على لي فورم ديال لا سوسيتي، شكون هما انواع الشركات، وكيدوز البروف كيحسب معكم لي دروا دونجسترومون. من بعد الشابيتر الثانيه اوبيراسيون دو كونستيتيسيون. لوبيراسيون ديال لا كونستيتيسيون اون فوا كنبغيو نكريو الشركه ديالنا، دونك غادي نشوفوا بحال مثلا دابا لي زابور اللي كيجيبوا لي زاسيسي، مثلا لابور اون نيميرير، ابور اون ناتور. يعني تقريبا الشابيتر الثاني والثالثه تقريبا راه كيتشابهوا مع بعضياتهم، غير هنا البروف كيفوكاليزي على سوسيتي انونيم، كيعطيكم واحد النوع ديال الشركه يعني مجهوله اللي كيخدم لكم عليها. وكتبقى الشابيتر الاخرى اللي هي لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون دي بينيفيس، اللي هي لا ريبارتيسيون بينيفيس. اون فوا الشركه كتبقى خدامه مثلا على طول العام ان اكزرسيس كونطابل، فاش كتسالي هذاك الربح ديالها خصها توزع. او بيان سور كاينين دي نورم، كاينين دي شوز اللي هما ليغال، ما يمكنش غادي نشدوا الارباح ديال الشركه ونوزعوهم هكاك. دونك كاين عندنا واحد الريزيرف ليغال اللي كنحسبوه كنعزلوه، كاين ريزيرف فاكولتاتيف ستاتيوتير، كاين بزاف ديال الحوايج كيخصهم يتحسبوا. عاد ديك الساعه هذاك البينيفيس كيتوزع. دونك بين هاد الشابيتر وهاد الشابيتر كما قلت لكم، هاد الشابيتر نيميرو 5 راه البروف ما كيديرهاش، ولكن هنا البروف شنو كيقول لكم؟ افون دو ريبارتير هذاك البينيفيس، قبل ما يوزع هذاك الربح، كيمشي يدوي لكم واحد شويه على لو كوتي فيسكال، على الفيسكاليتي. كيقول لكم اودي حنا ما غاديش نحسبوا الريزلتا كونطابل، حنا غادي نحسبوا الريزلتا فيسكال. دونك هنا كيحاول ما امكن انه واحد شويه يدخل لكم الفيسكاليتي اللي غادي تقراوها في اس5 ان شاء الله. بحال مثلا كيدوي لكم على لي كونديسيون ديال ديديكتيفيتي ديال لي شارج، بزاف د الحوايج. غير هاد الشابيتر هادي ان شاء الله فاش غادي نقراوها وغادي نشوفوا داكشي ديال الفيسكاليتي، البروف ما غاديش يقول لكم اودي حسب لي الريزلتا فيسكال ولا حسب لي لامبو، غادي يعطيكم غير كيلكو كيسيون دو كور، كيكونوا غير شي اسئله الكور اللي كيكونوا في الاكزامان. كتلقى بعض خطرات سؤال واحد ولا جوج اسئله اللي هما ديال الكور. دونك الا شفنا واحد شويه دونك تقريبا في لي سلايد ديال البروف تقريبا يعني كما كتلاحظوا من هنا بدات عندنا الشابيتر الاولى هي. دونك الشابيتر الاولى لي فورم سوسيتي دروا دونجسترومون. دونك غنبقاو غاديين واحد شويه تقريبا حتى السلايد
حتى لهنا تقريبا داكوغ تقريبا واحد 40 سلايد الاولى كلشي كيهضر غير على سيل فو بلي عافاكم شحال من قصه بالميكرو تاعكم عافاكم بالميكرو تاعكم راه والو كان سيل فو بلي كتسمعوني اللي باقي ما سدش الميكرو تاعو يسد الميكرو تاعو الله يخليكم نشوف شكون باقي فوالا غير باش هكذا كومسا تكون المعلومه واصله لكم مزيان انا بوحدي اللي كندير كاينه تري بيان دونك كما كتلاحظوا تقريبا راه واحد 40 سلايد الاولى كامله ديال البروف هذه اللي كيهضر عليها كلها هنا كلها تيوري داكوغ يعني هنا بحال كيدوي لكم بروف غير على الدروا دي زافير هذه كاملها راه الدروا دي زافير شنو هما الانواع ديال الشركات اللي كاينين لي سوسيتي دو بيرسون لي سوسيتي دو كابيتو شنو هي سار شنو هي ديسوليسيون هادشي كامل يعني تقريبا من السلايد من هنايا نبدا لكم هنايا فوالا من سلايد 5 حتى السلايد 40 كلها راها غير الدروا دي زافير باقي ما دخلناش الكونطا سوسيتي فوالا حتى السلايد 40 حتى لهنا وهاد لي كيسيون دكور اللي هما هاد الدروا دي زافير كيسول عليهم بروف ما يخصكمش منها الا جينا شويه نطلعوا على لي كيسيون دكور اللي كيحط البروف ضروري كتلقى بحال هكا انت لا كونستيتيسيون دي سوسيتي ا كابيتال فاريابل بوف بروندر لا فورم جوريديك يبدا يسولك كتلقى لي كيسيون دكور غوغو عند البروف ما يخصكش منهم يعني باش نقولوا باللي حنا ملي غادي نجيو نقراو الكونطا سوسيتي راه ماشي غير الكونطا سوسيتي بوحدها اللي كتقراو راه كتقراو حتى دروا دي زافير واخا نورمالمون باقي جو كخوا ما قريتوهاش اس 4 مي جو كخوا تقراوها في اس 5 دونك راه البروف يعني راه كلشي كيديروا دونك هذا من جهه دونك الا جينا شويه نقسموا الخدمه ديالنا راه 40 سلايد الاولى هاد 40 سلايد الاولى هذه كامله غادي نشرحها لكم دونك غنكونوا كنهضروا غير على الدروا دي زافير وهاد لي سلايد اللي غادي نشرحوهم اول حاجه غادي نديرو غنمشيو نشوفوا الكور ديال ليستا عرفتوا الكور ديال ليستا لو اف بي تي هذا الكور ديال ليستا راه الاسئله مهزوزين منه هنا كما انزل اللي خصكم تعرفوا سيتو مسيو باتريش لي كيسيون دكور ديالو راه كما انزل كتلقى لا كيسيون مهزوزه من هنايا هذا ديال لو اف بي تي ها هو كتلقى مثلا دابا هنا واحد اش كيدير دابا البروف كيهز لك مثلا دابا انت هذا الباراغراف هذه كيهزها بحال هكا وهذا كيردو سؤال وهذا هو الجواب ديالو معنى اخرى انا ماشي كنقول لكم مثلا غتمشيو تحفظوا هاد البوليكوب ديال ليستا ولا غتحفظوا لي سلايد نو غنديروا واحد لا تكنيك غنقلبوا الخدمه اش غادي نديروا غنشدوا دابا حنا الاسئله ديال الكور ديال البروف هادو اللي حاطين هنايا هاد الاسئله هادو اللي كاينين هنا وغنجاوبوا عليهم مثلا دابا هاد السؤال هذا مثلا 5 غنشرحوا لكم وغنقول لكم فين هزوا البروف مثلا هزوا من الباج الفلانيه ولا هزوا من السلايد ديالو دونك هو راه كيبازي غير على هاد الجوج كاين عنده الكور ديالو عنده الكور ديال ليسا هاد الجوج هما اللي كاينين مفهوم حتى لهنا ياك Est-ce que vous avez compris? Oui ou non? Oui. Très bien. Donc, منين غادي نساليو هاد 40 سلايد وغادي نشرحوا واحد شويه لو كوتي تيوريك وغنشرحوا الدروا دي زافير ونشوفوا الكور ديال البروف ونشوفوا الكور ديال ليستا ونجاوبوا على كيلكو كيسيون ديال الكور عاد ديك الساعه غادي ندوزو للشابيتر الثانيه علاش كتهضر على لي دروا دونجسترومون داكوغ لي فري اللي كتخلص الشركه كيفاش غنحسبوهم شكون هما لي دروا دونجسترومون بيغ سامبل شكون هما لي دروا دونجسترومون اتيترونيرو داكوغ هما كلهم كاينين هنا داكوغ هما البروف كيحطهم هنايا شنو هو الفرق بين لي زابور اون نيميرير لي زابور اون ناتور دونك كيبقى عاوتاني غادي دونك هنا واحد شويه غادي يدخل البروف كما قلت لكم قبيله راه الشابتر الثانيه والثالثه راه تقريبا هما راه بحال دونك هنا البروف غادي يبدا شويه فاش لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي دونك الا شدينا تقريبا من سلايد 41 الا جدينا من هنايا من سلايد 41
هاد السلايد 41 نبقاو غاديين حتى يعني الشابيتر الثانيه والثالثه. دونك غنبقاو غاديين. دونك كما كتلاحظوا هنا كاينه لا كونستيتيسيون ديال الشركه. دونك غنبقاو نخدموا بدي كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي اكسيتيرا. دونك غنبداو كنديروا لا جورناليزاسيون. وهادو عاوتاني باش تفهموهم راه ساهلين. هادو باش تفهموهم واش غادي نديروا دابا حنا عاوتاني غنخدموا دي زيكزيرسيس، غنخدموا شي تمارين. دونك الا خدمتي معايا غير التمرين وفهمتيه راه غتفهم هادشي اللي كاين كامل اللي كيدير البروف. حيت دابا حنا غنقلبوا واحد شويه لا تكنيك. ما غاديش نوض نبقاو نقراو لي سلايد ديال البروف. الا كنا كنقراو لي سلايد ديال البروف غادي نلقاو راسنا كنضيعوا الوقت. انت كتقرا سي فغي كتقرا ولكن ما كتفهمش، ما عرفتش الكونتكست ديال هادشي كيفاش داير ليه. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غنخدموا كيلكو اكزرسيس غالبا غادي يكونوا تمارين ديال البروف اللي تدريج ودي زيكزامان حطهم هو. وان فوا انت كتخدم معايا التمرين وكتخدم معايا ليكزامان راه كتفهم هادشي كامل اللي داير البروف هنايا. هادشي راه غير شويه التيوري وكثره وصافي. دونك فوالا نبقاو غاديين حتى دونك كلشي هنا راه فيه جورنال. كلشي هادشي راه غير لا جورناليزاسيون ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. دونك حتى تقريبا فوالا كما قلت لكم راه الشابيتر الثانيه والثالثه راه سي تري سامبل. الشابيتر الثانيه والثالثه اشنو كاين فيهم تحسب لي دغوا دونجسترومون وتحسب لي زوتر فري بحال لا تاكس نوتاريال بحال باغ اكزومبل كونسيرفاسيون فونسيير دي فري غنعطيهم لكم تحسبوهم. غنخلي لكم دي تي دي. والشابيتر الثاني والثالثه كما قلنا راه مجموعين بجوج. غنديرو حتى لا كونستيتيسيون ديال الشركه، غنبداو كنليبيرو الكابيتال وغنبداو نشوفوا الحالات اللي كاين اما الروتار كاين اما الديفايون كاين اما لونتيسيباسيون. دونك ملي غادي نساليو الشابيتر الثانيه والثالثه غادي نمشيو للشابيتر الرابعه. الشابيتر الرابعه علاش كدوي على لي زوبيراسيون دي ريبارتيسيون د بينيفيس الريزيتا كيفاش توزع الربح ديالك. هذه عاوتاني كذلك غادي نبداو كنشرحوا شنو هو البينيفيس ديستريبيابل نون ديستريبيابل. هادشي كلشي راه كيسول عليه البروف في الكور وكيسول عليه حتى في ليزيكزامان. دونك ملي غادي نساليو لا ريبارتيسيون د بينيفيس هنا دابا اش كيدير البروف؟ هنا راه كيشرح لكم غير كيفاش نوزعوا الربح ديالنا عادي. داكوغ هو كيبدا هنا كيقول لك اودي غنشدو ريزيتا وغادي نوزعوها نحترموا لي النورم. دونك كتبقى غادي كتفهم زيد حتى لهنا حتى لهنا تري بيان حتى لهنا. دونك حتى تقريبا السلايد 141 دابا حتى لهنا حتى السلايد 140 عرفتي شنو كيدير البروف؟ غير كيشرح لك كيفاش غادي نوزعوا البينيفيس، كيفاش غادي نفرقوا البينيفيس وغادي نبقاو نحيدوا الريزيرف ليغال الريزيرف فاكولتاتيف غوبوغ نوفو واش كيخرج لنا صوت ديبيتور ولا كريديتور. هادشي كلشي عاوتاني الا بغيتي تفهموه غادي تخدموا واحد 4 ديال لي زيكزيرسيس. الا خدمتي 4 ديال لي زيكزيرسيس هما اللي كاينين كاع بوسيبل انهم يتحطوا. اما يكون لو غوبوغ ان نوفو صوت كريديتور جاي من العام فات وهذا العام كيتكلم لنا صوت كريديتور، اما صوت ديبيتور اما صوت كريديتور اما صوت كريديتور صوت ديبيتور. 4 الحالات كاينين كلهم راه غادي نشرحهم لكم. دابا البروف ملي كيسالي معاك دابا هنا دونك جينيرالمون هنا كتحدث الكونترات سوسيتي. هنا سالينا البروف كيجي كيقول لك اجي كمل معاه. اشنو غتكمل معاه؟ يقول لك اودي غادي نمشيو نشوفوا الريزيتا فيسكال. هنا دخلنا واحد شويه الفيسكاليتي. شنو هي الريزيتا فيسكال؟ شنو هما لي شارج اغي انتيغري؟ شنو هما لي شارج ديديكتيبل؟ دونك عاوتاني من 141 غتبقى عاوتاني غادي دونك 141 42 كلشي هادشي اللي كاين دابا هنا كلشي غير الفيسكاليتي اللي كاينه هنايا. هذه كلها الناس اللي كانت عندهم اس 5 راه عارفين هادشي علاش كندير. دابا هادشي كامل فيسكاليتي غتبقى غادي زيد تبغي تدخل الشابيتر نيميرو 5. دونك فوالا هنا فين غادي نحبسو. فوالا زيد هنا غنحبسو هنايا. دونك هنا سال الكور هنا فين غيسالي عند البروف. دابا شتي هاد لابارتي اللي وريتكم دابا ديال الفيسكاليتي البروف راه ما كيقولش لك انت خدم ليا الفيسكاليتي ولا حسب ليا لياس ولا حسب ليا نو، غير كيكونوا عنده دي كيسيون دو كور يقدر يسولكم عليهم. بحال مثلا درينا مشينا لي زيكزامان ديالو غتلقاو مثلا دابا شي سؤال كيقول لك اودي شكون هما لي شارج اغي انتيغري شكون هما لي شارج ديديكتيبل. نعطيكم مثلا اكزومبل ديال شي سؤال هنايا الفيسكاليتي. دونك فوالا نقلب شي سؤال هنا فوالا بحال مثلا دابا هنا هو السؤال 20 la question numéro 20 parmi les charges suivantes lesquelles ne sont pas déductibles de résultat fiscal. وانت كتجاوب ليه. يا ربي طيح. باردون ما سمعتش سولتي متبعين معايا ياك تو الموند.
Est-ce que vous avez compris واش متبعين معايا؟ Oui ou non? Oui. Très bien. Oui. Très bien. دونك كما قلت غادي لكم هذيك لا بارتي ديال الفيسكاليتي كتلقى البروف راه كاين غير سؤال واحد ولا جوج باخر كيسول عليه في ليكزامان صافي. يعني دابا دي فوا كاين بنادم اللي ما فيه انه باش يفرع راسو بهذاك لو كوتي فيسكال يقدر ما فهمتي ما يوصلوش كاع ما يوصلوش ولا ما يخدموش. ولكن انا شنو كنقول باش نحكم معاكم غير سدوا الميكرو تاعكم. دونك انا شنو كنقول دو بريفيرونس حتى هاد الشابيتر هادي اللي زاد لكم بروف ديال الفيسكاليتي الواحد عاوتاني يقراها ويطلع عليها. انا غادي نخدمها معاكم علاش؟ لان اون سي جامي يقدر البروف حيتاش كاين عنده واحد شي تمارين كاين عنده دي بارتي في لي زيكزامان كنحطهم بحال دابا هذاك لا بارتي براتيك. وهذيك لا بارتي براتيك الا بغيتي تجاوب عليها ضروري غتخدم واحد شويه الفيسكاليتي. دابا هو التمارين كامل اللي كنحط راه لا بلوبار تقريبا كاين شي تمارين راه هازهم غير من هنايا، راه كاينين دي زيكزارسيس راه هازهم غير من هذا الكتاب هازهم هذا الكتاب وحطهم. دونك هنا تقريبا غنكونوا سالينا هاد لا بارتي هنا غنسالينا. هاد لا بارتي ديال اوبيراسيون دو موديفيكاسيون دي كابيتال راه ما دايرهاش البروف هادي بلا ما تدوري لكم بها. يعني لوغمونطاسيون كابيتال اللي بغينا نزيدو الكابيتال ولا بغينا نقصوه ولا لا ديسوليسيون ولا اكسيتيرا داكشي راه ما داروش. فهمتوا معايا البلان؟ فهمتوا معايا شنو غادي نديرو؟ Est-ce que vous avez compris? Tout le monde? Oui. Non. Très bien. Donc l'essentiel. خاص غير باردون Oui. بس صرات كيمشي الصوت ديالك D'accord, c'est pas grave, c'est غير pas من grave. عندي انا ولا L'essentiel حتى شويه لابليكاسيون مرة كيقطع فيها الصوت، مي دو توت فاسون انا راه غنصيفط لكم لا فيديو. داكور ميرسي. غنصيفط لكم لا فيديو وانتم غتعاودوا الحصه حتى الا كاين عندكم شي كيسيون ولا شي بارتي ما فهمتوهاش راه غادي تواصلوا معايا في الواتساب. دونك تري بيان. دونك نبداو لا بارتي الاولى. دونك هنا واحد شويه كيهضر غير على لا ديفينيسيون ديال الكونطا سوسيتي. دونك هنا البروف بغى يبين لكم باللي راه الكونطا سوسيتي باش نخدموها راه غادي نبازيو على بزاف ديال الحوايج. غنحتاجوا لا كونطابيلتي جينيرال بحال مثلا دابا الجورنال راه كنحتاجوه من بعد. غنحتاجوا باغ اكزومبل الدروا دي زافير، غنحتاجوا الفيسكاليتي. دونك بوكو دي شوز. Donc, la comptabilité de société est l'ensemble du traitement comptable régissant les opérations spécifiques aux sociétés. هنا الكونطا سوسيتي علاش اصلا جات وشنو هو لوبجيكتيف ديالها؟ هو انها كتعالج لينا دي زوبيراسيون سبيسيفيك، شي حاجه ما كايناش. بحال مثلا نعطوا شي حاجه نادره، مثلا نعطيكم انا اكزامبل. مثلا بغينا نوزعوا الربح ديالنا، بغينا نديروا لا ريبارتيسيون بينيفيس. دونك الكونطا جينيرال ما كتعالجش هادشي. الكونطا جينيرال شنو هو الدور ديالها؟ الكونطا جينيرال كتجي فقط باش انها تسجل لنا لي زوبيراسيون كورونت رياليزي بار لونتربريز. هذا هو الاوبجيكتيف ديال الكونطا جينيرال. دونك حنا مثلا ملي كنبغيو نوزعوا الربح ديالنا ولا شي اكسيونير بغى يتزاد معانا ولا مثلا الشركه دات فايت وبغينا ليكيديوها ولا بغينا نديروا اوغمونطاسيون كابيتال، يعني كاينين دي زوبيراسيون سبيسيفيك خصنا نزيدوا واحد لا ماتير اخرى شنو سميناها لا كونطابيليتي ديال لي سوسيتي، كتختص فقط غير على لا سوسيتي. اوغمونطاسيون كابيتال، لا كونستيتيسيون، ديسوليسيون، اي حاجه كتخص لا سوسيتي راه كتختص بها هاد الكونطا هذا. Donc, elle fait partie intégrante de la compta générale. Alors, la compta société, c'est le compta général, ou les normes du compta général, le journal, en effet, les traitements de la comptabilité des sociétés utilisent les mêmes secteurs que ceux de la comptabilité générale. Alors, la compta société, les règles, les normes du compta général. Donc, la comptabilité des sociétés est la traduction comptable des règles juridiques et fiscales relatives à la création des sociétés. Donc, la compta société, la définition, ce sont des règles juridiques et fiscales. داخله فيها الكوتي جوريديك. ملي كنهضروا على الكوتي جوريديك غتولي كدوي على دروا دي زافير، شنو هما الانواع ديال الشركات اللي كاينين، مثلا كل وحده وكيفاش لو فونكسيونمون ديالها. ملي كنهضروا على الكوتي فيسكال كما قلت لكم قبيله راه كاين واحد في الفيسكال كتدخل داكور بحال البينيفيس مثلا الا بغيتي توزع، ما كنهضروش على الكونطا، ما كنهضروش على الريزيتا كونطابل، كنهضروا على الريزيتا فيسكال. دونك بوكو دي شوز. دونك هنا الكونطا سوسيتي كتكلف لينا باي حاجه à savoir la création de la société, à savoir leur fonctionnement ou leur dissolution.
من يلاه كتبدا الشركه كتنشا، راه الكونتر سوسيتي هي اللي كتكلف بها. لور فونكسيونمون، كيفاش كتحرك هاد لا سوسيتي، كيفاش كتخدم، اوغمونطاسيون كابيتال، ديميسيون كابيتال. لور ديسوليسيون، مثلا صافي انت بغيتي تحبس الشركه ديالك، بغيتي توقفها، تعرموا عليك الكريديات، دونك الشركه ما قدراتش باقي تكمل، دونك راه كتبع دي بروسيدور جوريديك باش انك توقف الشركه ديالك. وهذوك لي بروسيدور جوريديك شكون اللي جابهم الكونتر سوسيتي. يعني بغيتي دير لا ديسوليسيون ديال الشركه، قرا لا كونطابيليتي دو سوسيتي وتبع شابيتر ديال لا ديسوليسيون ديال الشركه، وغتفهم مزيان كيفاش دير لا ديسوليسيون ديال الشركه. دونك هذا غير لي ديفينيسيون اللي حاط لكم بروف. ندوزو للسلايد الاخر. لا كونطابيليتي دي سوسيتي في ابيل ا بلوزيغ ديسيبلين تيل كو، راه هو كيقول لكم ديما في لونسي، يقول لكم انا راه ما يمكنش ليا غنقري لكم الكونطا سوسيتي وما شفناش الدروا دي زافير، وما شفناش الدروا فيسكال، وما شفناش الكود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطا. هذا الشيء دابا البروف كتلقى عنده لي سلايد كثار، او راه سي نورمال. كيقول لك انا ما يمكنش ليا غادي نشرح لك الكونطا سوسيتي وانت باقي ما عارفش الانواع ديال الشركات اللي كاينين. ما يمكنش ليا نشرح لك الكونطا سوسيتي وانت ما عارفش لو دروا فيسكال كيفاش داير، وانت ما عارفش لي نورم كونطابل، انت باقي كاع اصلا باقي من الجورنال ما عرفتيش كيفاش تخدم به. دونك راه الكونطا سوسيتي ضروري كتخدم بهاد لي دوني هاد. Donc, les principales opérations que l'on peut rencontrer dans tout type de société sont les suivantes. إلا جينا واحد شويه نشوفوا هاد الكونطا سوسيتي اشنو كاع بغات دير لينا وعلاش كتخدم، راه كتخدم على لي زوبيراسيون دو كونستيتيسيون. يلاه كتبدا الشركه اسافوار مثلا لي droits d'enregistrement شنو خصك تحسب فيهم، لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون بينيفيس كيف ديجا قلت لكم. غنساليو العام عندنا واحد الربح خصنا نوزعوه على لي زاكسيونير. واش انت صافي عندك 100 مليون في الربح وحنا مثلا 10 ديال زاكسيونير، بسم الله هاك انت 10 المليون ديالك، انت هاك 8، انت هاك نو، ما غاديش تجيو توزع الربح هكاك. ليطا قالت لك باللي راه كاينين دي نورم، دونك الفو لو سويفر هذوك لي نورم. راه الكونتر سوسيتي اللي جابتو قال لك اودي باش توزع الربح ديالك تبع ليا شابيتر ديال لا ريبارتيسيون بينيفيس. Les opérations de modification de capital, واش بغيتي تزيد من الكابيتال augmentation ولا diminution. Les opérations de dissolution ولا liquidation، الشركه مثلا بغيتي صافي تليكيديها تبيعها لشي واحد اخر، ولا dissolution الشركه وقفات، دونك راه كتبع دي النورم. Donc il est à souligner qu'il y a d'autres aspects de la comptabilité des sociétés tels que l'emprunt obligataire, la fusion, la dissolution, liquidation, conciliation. يعني راه الكونتر سوسيتي راه حتى هي جايبه شي تويشيات اخرين كتخدم بهم، بحال مثلا بحال لومبران اوبليغاتير. هاد لومبران اوبليغاتير راه هو الكونت اللي كاين عندكم في الكونت جينيرال ديال 14/10. بحال مثلا نعطيكم مثلا دابا اكزومبل، غناخذ مثلا عثمان انا كنعرفو عنده واحد 100 مليون، هو اوليو باش يمشي يحطها في البنكه، قلت له يا خويا عثمان ديك 100 مليون اللي كاينه عندك جيبها وحطها عندي، داكوغ. دونك الا حطها عندي انا غنبقى نعطيه اون كونتر بارتي دي زانتيغي، وغادي ندير معاه ان كونطرا ابخي باغ اكزومبل واحد 4 غيجي يشد 20 مليون ديالو. دونك داكشي شمن جات جات من لي زوبليغاسيون. انا اون كونتر بارتي كنعطيه سندات، هذا هو اللي سميناه امبران اوبليغاتير. كاو بارمي لي موداليتي دو فينونسمون. الشركه ملي كتبغي تفينونسي راسها ماشي ملي كتصنع فينونسمون راه ما كايناش غير البنكه، نقدر نمشي نشوف عثمان ولا شي واحد اخر يقدر يسلفني ونسلف من عنده. ولا لا فيزيون، شركه بغات تجمع مع شركه اخرى، مثلا شركه صغيره مع شركه صغيره يديروا فيزيون، يتجمعوا بجوج ويديروا شركه واحده. ولا لا ديسوليسيون كيف شرحت لكم قبل، ليكيداسيون، الكونسوليداسيون. هذه عاوتاني شنو كتعني؟ كتلقى بها خطرات واحد لا سوسيتي مير ياك، وعندها الفروع، عندها فروع بزاف ديالها. مثلا لا سوسيتي مير كاينه في كازابلانكا، وعندها بزاف ديال الفروع مثلا في اكادير، عندها فرع في الرباط، عندها فرع في طنجي. دونك شنو كدير سكون ابيل لي كونت كونسوليدي. هي نورمالمون راه شركه وحده ولكن كاين واحد الفرع في اكادير ربح 100 مليون، كاين واحد الفرع في طنجي ربح 300 مليون. في الاخر شنو كنديروا؟ كنجمعوا لي كونت، كنديروا سكون ابيل لا كونسوليداسيون. هاد لا كونسوليداسيون غتقراوها ان شاء الله في الماستر، باش ما غاديش تشوفوها دابا لا في اس 4 لا في اس 5 لا في اس 6. غتشوفوها الناس اللي غادي يديروا ان شاء الله الماستر كو سوا سي سي ا ولا الكونترول جيستيون ولا الفيف، غيقراو هاد الكونسوليداسيون. دونك نبداو باول شابيتر اللي هما لي فورم دي سوسيتي اي دروا دونجسترومون. بون راه لابليكاسيون حتى كتعطي تقريبا غير واحد 40 مينيت، باقي دابا واحد 8 ديال الدقائق. اون فوا يتقطع لابيل غير عاودوا دخلوا ياك، سي بون. دخلوا لو ميم ليان، دخلوا لنفس الليان، داكور. Très bien. Donc,
لي فورم دو سوسيتي اي دروا دونجسترومون شنو هما الانواع ديال الشركات اللي كاينين وشنو هما لي دروا دونجسترومون اللي يمكن لي انني نخلص هما حقوق التسجيل. Dans ce chapitre, on va rappeler les formes juridiques des sociétés et d'étudier le problème du droit d'enregistrement car il constitue un élément important des frais de constitution. هنا راه غادي نلقاو باللي عندنا واحد المشكل في droit d'enregistrement. شنو هو هذا المشكل هذا اللي كاين عندنا؟ سي كو الشركات بالخطرات كيجيبوا لي زابور ديالهم ولكن بالخطرات كيجيبوا بيغي سامبل يعني انت جبتي ابور ديالك وبالخطرات كتجيب مع كريديات هما اللي سميناهم اتيتر اونيرو. دونك القانون داير واحد مساله سي كو الشركه الا كان عندها لي زابور اتيتر اونيرو شحال غتخلص، الا كانوا عندها لي زابور بيغي سامبل شحال غتخلص. هادشي غنشوفوه مع في لاسيت غنشوفوه في التمارين. Donc voilà, les enregistrements est une formalité obligatoire pour accomplir les démarches de création des sociétés. راه ما يمكنش ندويو على لا كرياسيون دو سوسيتي وانت ما بديتيش في الاول عارف شحال غتخلص هاد الشركه لي فري دو كونستيتيسيون ديالها. دونك هذاك الشيء في اول حاجه كيقول لك غنتبعوا شنو هي، نشوفوا بعدا شنو هي الشركه، شحال خصك تخلص، قد بعدا الوريقات ديالك داكوغ، سجل في الريجستر كوميرس، هذيك الساعه بدا لاكتيفيتي ديالك. دونك نمشيو نشوفوا السلايد الاخر لي ديفيرونت فورم دي سوسيتي. راكم عارفين ديفينيسيون لا سوسيتي اصلا شنو كتعني لا سوسيتي. نشوفوا من واحد الجانب اللي هو جوريديك ونشوفوا واحد الجانب اللي هو ايكونوميك. دو بوين دو في جوريديك لا سوسيتي كتعتبر ان كونترا entre un entre deux ou plusieurs personnes وهذوك لي بيرسون يقدر يكون فيزيك ولا مورال. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هذا خطر راه كيسول عليهم بروف. لا بيرسون فيزيك هو الشخص ذاتي celui qui travaille par son propre compte يخدم الراس. بحال باغ اكزومبل كتلقاهم بزاف مهن حره مثلا كتلقى شي محامي شي طبيب داكوغ خدام سميتو. ولا بيرسون مورال هو الشخص المعنوي. ملي كتسمع لا بيرسون مورال كتسمع شركه. بحال مثلا دابا كنعطيكم دابا اكزومبل بيرسون فيزيك هو انا محامي محمد بوشايه عندي كابيني ديالي وخدام سميتو داكوغ. بعد خطرات شنو كتلقى اتصالات المغرب. اتصالات المغرب معروف تيليكوم مالها بيرسون مورال شركه هازه راسها يعني قايمه عندها لا دوتي دو لا بيرسوناليتي مورال ديالها، عندها الشخصيه المعنويه ديالها وقايمه بالذات ديالها. بحال مثلا دابا نقدر عاوتاني انا ميم سي انا هو لو باترون انا هو لو جيرون نشات شركه وبغيت ندير سهر درت سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك كاين انا هو لو جيرون هو الباترون وكاينه معايا الشركه ديالي. مثلا الشركه ديالي غادي ندير مثلا دابا انا شي شركه كنبيع لي ماتريال انفورماتيك غنسميها مثلا سوسيتي انفو. دونك كاين انا وكاين الشركه ديالي ما خدامش بسميتي خدام بسميت الشركه قائمه بالذات ديالها. دونك هذا هو علاش كنقولوا بلي لا سوسيتي شنو كتعتبر ان كونترا باغ لوكيل دو لان سي نورمال ما يمكنش نلقاو ان كونترا على واحد سول بيرسون. مي هنا القانون خرج كاين دي كا اكسبسيونيل تقدر تلقى سوسيتي عندها واحد لا سوسيتي. بحال مثلا دابا كنقدروا نلقاو ايرل مثلا انا سيدي بغيت ندير شركه ما باغيش نلقى راسي انا بشي واحد اخر ما باغي يكون معايا حتى شي واحد اخر اسوسي بغيت ندير شركه بوحدي. دونك نقدر ندير اسوسي اونيك. غير هنا شويه كنهضروا على الديفينيسيون ديال الكونترا. الكونترا باغ لوكيل دو بليزيور بيرسون اللي هو فيزيك ولا مورال convient de mettre en commun leurs apports afin de partager le bénéfice. Oui. دونك شنو هو الهدف اول حاجه ديال لا سوسيتي؟ شنو هو الهدف ديال لا سوسيتي؟ علاش حنا غادي نديروا الشركه؟ غنمشي مثلا دابا انا غادي نعيط على عثمان داكوغ ولا غادي نعيط باغ اكزومبل على لامي ديالي مثلا سلمى كنعرفها. اشنو غادي غنجيبو لي زابور. هي مثلا غتجيب الفلوس وانا غادي ندخل بشي ابارطومون وغندخل باغ اكزومبل بشي ماغازا وبشي ماتريال انفورماتيك. دونك غنجيبو لي زابور ديالنا. شنو هو الهدف؟ واحد الهدف اللي كاين عندك شنو هو؟ افان دو بارطاجي لو بينيفيس. خصك غير لوبجيكتيف نجيبو لي زابور كومان ونبارطاجيو البينيفيس ديالنا. هذا هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك هذه هي لا ديفينيسيون دو بوين دو في جوريديك. لي اسوسي سونجاج ا كونتريبيي او بيرت. عاوتاني ملي كنقول باللي راه معايا اسوسي راه لاسوسي ماشي معايا غير في الربح راه معايا حتى في الخسران. دونك الهدف ديالي مثلا دابا انا وسلمى وعثمان اجتمعنا وجبنا لي زابور ديالنا درنا سوسيتي. لو فيت اننا نديرو سوسيتي راه سي ان كونترا غنسنيوها من بعضياتنا. لوبجيكتيف برينسيبال هو لو بارطاج ديال البينيفيس نربحو وناخذوا العاقه داكوغ. وباش تربح خصك تجيب لي زابور تو سامبلومون.
Mais de point de vue économique, la société est un regroupement de moyens humains. راني كتهضر على لا سوسيتي، راه ما يمكنش ندوي على شركه الا ما كاين فيها بنادم. كاين لا سكرتير، كاين لو جيرون، كاين الشاف لاتولي، كاين par exemple le chef commercial, كاين بزاف د الحوايج. يعني un regroupement de moyens humains, matériels, financiers sur une direction autonome et décentralisée ayant pour principale fonction de quoi. ملي كنجيو نشوفوا واحد الجانب اللي هو ايكونوميك، راه كنلقاو بلي لا سوسيتي عاوتاني لوبجيكتيف فو برودوير. ما يمكنش انت غادي تدوي لي على الربح وانت ما نتجتيش. غتنتج لي بيان اي سيرفيس، هادوك لي بيان اي سيرفيس afin d'être vendus dans un marché، غنبيعوهم في واحد المارشي afin de satisfaire les besoins du consommateur et par conséquent réaliser un bénéfice. يعني الا نشوفوا الاخر لو كوتي الاخر ديال الايكونوميك من الناحيه الاقتصاديه، راه لا سوسيتي كتجي باش تنتج بوغ ساتيسفي، باش تلبي الطلبات ديال لي كونسوماتور. ماشي عاوتاني نشوفوا غير واحد الجانب سيكو راه انا وسلمى وعثمان جمعنا غير على الربح، نو جمعنا حتى على واحد الناحيه اقتصاديه، سيكو غادي نوفروا مثلا دي بيان دي سيرفيس بوغ اتر كونسومي. دونك نمشيو للسلايد الاخر. De ces définitions découlent les trois éléments fondamentaux du contrat de société. Donc, nous avons la société ou le contrat, mise en commun de certains biens constituant les apports. Donc, nous avons dit que أنا وسلمى وعثمان بغينا نديروا لا سوسيتي، ايوا كل واحد يجيب لي زابور، كل واحد يجيب معاه شي حاجه. انا قلت لهم غندخل معكم بماتريال دو ترونسبور، سلمى قالت لنا انا غادي نجيب لكم 10 المليون، عثمان قال لنا فوالا. يعني انا مثلا غادي ندخل بموين دو ترونسبور، يعني دخلت بابور ناتور. سلمى جابت الفلوس دونك ابور او نيميرير. عثمان قال لنا انا غادي نخدم معكم غير بالاكسبيريونس ديالي، هو اللي كنسميوه ابور اون اندستري ولا كيتسمى لو سافوار فير، يعني دخل بالاكسبيريونس ديالو. غيرو كان هاد لابور اون اندستري لي سوسيتي كاين كيلكو سوسيتي انتردي انهم يخدموا به. دونك هنا من بعد البروف كيتكونسونطرا لكم غير على جوج ديال لي زابور، ابور اون نيميرير، ابور اون ناتور. اما تجيب الفلوس، اما تجيب اما تجيب لي بيان اللي هما ماتر ترونسبور، فون كوميرسيال، لي تيران اكسيتيرا. دونك هذا من جهه. من جهه ثانيه recherche de bénéfices ou d'économie et participation des associés aux bénéfices et aux pertes. راه كما قلنا قلب على الربح، وكاع لي بارتيسيبون كاع اللي معايا انا سلمى وعثمان، راه ماشي الهدف ديالنا غير الربح، راه نقدروا نبارطاجيو الربح ونبارطاجيو حتى الخساره. لو بارطاج دي بينيفيس كوم دي بيرت، لان هو في لا جيستيون بعض الخطرات دابا كتلقى مثلا دابا سلمى كتقول لك اودي شوف انا غادي ندخل معاك اسوسي ولكن الله سميتو سمح لي راه ما غاديش نبارتيسيبي في لا جيستيون، انا ما غادي نسير ما والو. اشنو غادي دير هي قالت لك اسيدي جاب 10 المليون ديال الفلوس دخلت معنا اسوسي وكتمشي تغبر حتى لفان العام حتى نخدموا حنا ونديروا نربحوا، وكتجي في الاخر العام شنو كتقول لك راه ديال الباي ديالي. دونك هنا هاد البارتيسيباسيون في لا جيستيون كما قلنا راه سولون لي ستاتيو، داكشي اللي كيدير نتا ستاتيو. Certains associés peuvent se voir confier l'administration de la société, mais tous les associés doivent pouvoir participer. هو راه لا ريغل شنو كتقول، راه tous les associés يدخلوا لينا في لا جيستيون، ماشي حاجه انت راكي اكسيونير معانا غتولي دير داكشي اللي قال لك راسك. À la désignation des gérants ou des administrateurs ou du contrôle de leur gestion ou des décisions importantes. هنا راه كيكونوا بعض دي ديسيزيون اللي هما مهمين، بحال مثلا حنا عندنا شركه بدينا خدمنا تحركنا شويه، كانت عندي انا واحد لا ديسيزيون قلت لهم بغينا انفيستيو، بغينا مثلا نجيبوا ماتريال جداد من برا، ولا قلت لهم بغينا نزيدوا دوزيام طاج نبنيوه. دونك هذه راه سيت اون ديسيزيون. واش هذيك لا ديسيزيون ناخذها انا من عندي بوحدي، من عندي انا ونسني عليها ونبدا، ولا خصني نتشاور مع الاخرين واش خصني ندير. دونك سيت كولابوراسيون دو اكسكلور توت سيبورديناسيون، يعني هذيك لا كولابوراسيون ديك المساعده ديال لي زاسوسي في اتخاذ القرارات وداك الشيء، راه كناخذوا بعين الاعتبار عاوتاني حتى هذوك لي سيبوردوني، شكون هما لي سيبوردوني، دوك التبعيه دوك المتبوعين. واخا كتلقى شي واحد اسوسي معاك في الشركه اللي ما كيبارتيسيبيش هو في لا جيستيون، كيقول لك انا ما تفرحش ليا راسي بهذاك الشيء، خدموا نتوما ديروا اللي قال لكم راسكم، انا فا دو شاك اني الربح اللي جا يعني الباي ديالي صيفطوه ليا وسالي.
دونك هذا توجور غير في لو كادر ديال الدروا دو سوسيتي. دونك هنا نشوفوا لي كونديسيون دو فاليديتي. اول حاجه باش تكون لا سوسيتي يعني فاليدي، حنا كنقول لا سوسيتي راه سي ان كونطرا، وملي كنهضروا على لا فاليديتي دي كونطرا كنهضروا على لي زيليمون. شكون هما لي زيليمون؟ اول حاجه il faut respecter les conditions de validité des contrats, à savoir la capacité. راه ما يمكنش تكون كونطرا وما كايناش لا كاباسيتي. واش انت ممكن انك مثلا دابا انا غندير مثلا شركه انا وسلمى وعثمان وغادي ندخلوا معنا شي مينور، ندخلوا معنا واحد الوليد ديال 9 سنين ولا 10 سنين، دونك هذاك راه باقي ما عندوش لا كاباسيتي. وشنو هي لا كاباسيتي عندنا في المغرب؟ لا كاباسيتي في المغرب هي 18 عام، تكون عنده بعدا 18 عام في السن ديالو، ولا دي فوا كتلقى دي كا اكسبسيونيل عنده 16 عام. ملي كنقولوا باخطرات شي واحد عنده 16 عام ولا 17 عام راه حويدك قويفز كيعرف كيفاش يخدم، غير كان هذاك المينور اللي عنده 16 عام ولا 17 عام خصو يمشي عند القاضي عند لي جوج باش ياخذ سكون ابيل اتيستاسيون دونتيسيباسيون. داكوغ، هو سيدي بغى يدخل لي زافير من 16 عام ما يمكنش تقول ليه لا. دونك كاينه كونديسيون في المغرب، كاينه كا اكسبسيونيل الوليدات اللي عندهم 16 17 عام باقي ما داروش لاكارت ناسيونال راه بوف اتر بارتيسيبي، يقدر حتى هو يسني معاك ويدخل معاك حتى هو شركه، غير ا كونديسيون يمشي عند لو جوج ويجيب هذيك لاتيستاسيون ديال لونتيسيباسيون كيسنيها ليه القاضي كوم كوا داك السيد راه حاذق وقويفز ويقدر يدخل الدومين ديال لي زافير. هذا من جهه، لان الا ما كانش لا كاباسيتي ديال لي بارتي كلنا، الا ما كناش كلنا بعقلنا وكنعرفوا شنو كنديروا ما يمكنش انها تكون عندنا بعدا كونطرا. ثاني حاجه هو لو كونسونتومون. شنو هو لو كونسونتومون؟ هو التراضي. ما يمكنش لي انا غادي نهز الفردي على سلمى ونقول لها اسني والله تجيبي 10 مليون والله تدخلي بزز. ما كايناش شي حاجه بزز، كاينه شي حاجه فولونتيرمون يعني بالتراضي. كيجي كيقول لك اودي انا بكامل قواي العقليه وبغيت ندخل معكم اخويا شريك في هذه السوسيتي. والمساله اللي هي مهمه هو لوبجي. شنو هو لوبجي؟ لوبجي ديال هذا الكونطرا. نتوما علاش درتوا هذه الشركه هذه؟ شنو هو الهدف من هذه الشركه هذه؟ واش تبيعوا المخدرات؟ واش تبقاو تبيعوا السلاح؟ دونك اول حاجه الفو بريسيزي لوبجي. دونك الا كانوا هادو هما لي كونديسيون، الا كانوا كلشي هم فاليدي راه سي تري بيان، راه الكونطرا الي فالابل ومن حقكم انكم ديروا الشركه ديالكم ماشي مشكل. دونك ملي كنفيريفيو لي كونديسيون ولا لي ريغل جينيرال دو فاليدي دو كونطرا كندوزو للريداكسيون دان اكت. كتسني واحد لاكت اكت كوم كوا راه انا فلان عرفتوا بحال دوك البنود اللي كيكونوا دوك العقود. مثلا بغيتي تكري شي ابارتمون راه كتمشي كدير لاكت مع مول الدار. دونك لاكت اوثنتيك او اكت سوسيني بريفي كومبورتون لي مونسيون سيفونت. شنو هي نوع الشركه، لو نون تاعها، لا دوغي، لوبجي، مونطون دو كابيتال، ريغل دو بارطاج، شكون هما لي بينيفيس، شكون هما شي اي حاجه كتحطها عندك تما سي الشركه فين كاين. دونك هذاك لاكت سو سيني بريفي اكت سيني اونتر لي بارتي سولمون. بحال باغ اكزومبل الا عطينا شي نعطيكم شي اكزومبل مثلا ديال الكونطرا دو ترافاي. الكونطرا دو ترافاي انت مثلا ملي كتبغي تمشي تخدم مع شي شركه شنو كيديروا معاك؟ كتسمي معاهم كونطرا، وهذيك الكونطرا كتسمى اكت سو سيني بريفي. ولا مثلا شي اكت اوثنتيك. هاد اكت اوثنتيك ملي كيدخل باغ اكزومبل شي نوتير بيناتنا، اكت كي سيني اوبليغاتوارمون بار ان اوفيسي بوبليك. مثلا دابا انت دي فوا كتبغي تمشي تشري شي ابارتمون وانت خايف لي ينصبوا عليك ولا شي حاجه، دونك شنو كدير؟ كتمشي تدخل النوتير بيناتكم. دونك الا دخل النوتير بيناتكم ما بقاش هذاك ما بقاش بريفي، ما بقاش بينك وبين لي بارتي، ما بقاش بينه وبين مول الدار. باغ اكزومبل ان نوتير اكزومبل اكت دو فونت ايموبيليير بحال دوك العقارات ولا. دونك ضروري انت اون فوا نقبل انا وسلمى وعثمان نبغوا نديروا شركه ديالنا وكاع لي كونديسيون فاليدي ندوزو ان شاء الله ونديروا لاكت ديالنا. Donc, ces avantages datent certains, contenu garantie, force probante, efficacité d'un moyen de preuve, force exécutoire. يعني علاش ضروري هذاك لاكت؟ باش ماشي غدا ولا بعد غدا تجي سلمى تقول لنا راه نصبتوا عليا ولا هذا ولا هذا، راه ديتوا لي الفلوس. بحال مثلا دابا حنا غنجي انا قلت لها راه عندي الكاميو وعثمان حتى هو قال لها راه عندنا واحد لي موبل وغادي نديروا شركه، وهي مسكينه جابت الفلوس وحطاتهم فينالمون لقات راسها محل يعني نصب احتيال. هذاك لاكت راه كيبقى بروف، كيبقى واحد المويان دو بروف، اثبات ولا شي دليل كيف ما كيسموه. Publicité de contrat nécessaire pour que les tiers
soit informé de sa création. ضروري خصك دير الاشهار ديال الشركه ديالك ولا ديال الكونطرا فاش في المحكمه. وهنا كنهضروا على ياش كنهضروا على الجورنال دانونس ليغال اللي هو بريفي ولا البيلتان اوفيسيال كتسمعوا بالجريده الرسميه. ضروري السي محمد ما خصك الا درتي شي شركه وسميتي شي كونطرا انك تمشي تبيبليه. فين غتبيبليه؟ الوغ هنا يعطيكم بروف غتمشي للمحكمه ديال التجاريه عند هذا الغريف دو تريبينال هو كاتب الضبط يسموه كاتب الضبط. دونك نيسيسير بور كو لي تيير سوا انفورمي دو سا كرياسيون. خصك تعلم بالكرياسيون ديال الشركه ديالك تمشي دير واحد ديبو دو دوبل دو لاكت de société au greffe de tribunal de commerce du siège social et d'une déclaration de conformité, insertion dans un journal d'annonce légale, هذا qui يكون privé, d'un extrait de l'acte, immatriculation au registre de commerce et des sociétés avant le commencement de l'exploitation. يعني ما يمكنش لك انت غتبدا الشركه ديالك وتبدا خدام او ما تزيدش من هاد المراحل هادو كاملين. تقدروا دابا تمشيو ديروا كرياسيون ديال سوسيتي في جوجل ولا دخلوا للسي ار اي اللي هو سونتر ريجيونال دانفستيسمون وشوفوا لي زيتاب شنو هما المراحل ديال الكرياسيون ديال لا سوسيتي. اول حاجه كيخصك تمشي تجيب سيرتيفيكا نيجاتيف اللي هي الشهاده السلبيه غتمشي تجيبها من السي ار اي اللي هي السميه ديال الشركه وكتبقى كتبع لي زيتاب. اول حاجه ثاني حاجه كتمشي دير الكونطرا دو باي وكتمشي دير ستاتيو وكتبقى غادي حتى كتسالي بالإيماتريكولاسيون في روسو كوميرس كتمشي تسجل في السجل التجاري. هاد الروسو كوميرس بحال قلتي الحاله المدنيه ديال الشركه. بحال مثلا دابا حنا واحد البيبي يلاه تزاد كيفاش غادي نعرفوا بلي داك السيد واش كاين اش كيدير لك الاب ديالك كيمشي كيسجل في الحاله المدنيه. سي لا ميم شوز باش انت تولي معروف وتولي انت كتستافد من الحقوق ديالك. دونك الروسو كوميرس هو الحاله المدنيه ديال الشركه avant de commencer l'activité. Les obligations comptables. La société commerciale doit tenir les documents suivants. هادشي obligatoire. ضروري الا كانت عندك انت شركه خصك اوج الناس دير لو ليفر جورنال اللي هو الجورنال كي انغوجيستر لي زوبيراسيون كونطابل. ها انت شنو كنا ديك الساعه كنقولوا انت شركه او ميم طون كتخدم بلي نورم كونطابل. يعني ضروري انت خصك انغوجيستري هاد لي زوبيراسيون كونطابل. وهنا راه دي فوا كيقدروا يكونوا دي كيسيون بخاطر كيقول لكم بروف واش لو ليفر جورنال اوبليغاتوار ولا فاكولتاتيف واش اختياري ولا اجباري. اجباري. لو ليفر جورنال هو الجورنال اللي كنتو كتقراو في اس 1 و اس 2 في كونطا جينيرال هو هذا اجباري. كون ليفر شنو هو الكون ليفر؟ هو داك اللي كنا كنديرو ديك الساعه دوك لي كونت شيماتيك ولا داك الكونت سيباري ولا ماري. الكون ليفر هو اللي كيغوبريزونت لونسومبل دي كونت بحال كونت فورنيسور كونت كليون كونت caisse, banque, etc. Les comptes sont alimentés à partir du grand livre ou du journaux auxiliaires. الناس اللي كانوا كيستاجيو واحد شويه في الفيدوسيير ولا هذا كتلقاو دي جورنو اوكسيليير بحال جورنال فونت جورنال اشا جورنال بانك جورنال كيس جورنال اوبيراسيون ديفير داكوغ كيكونوا دي جورنو كنخدموا بهم في الشركه. Le livre d'inventaire qui permet de contrôler au moins une fois par an l'existence et la valeur des éléments actifs et passifs qui composent le patrimoine d'entreprise. هذاك لو ليفر دانفونتير اللي هما يطرافو دانفونتير ضروري كتفيريفي واش كاين عندنا هذوك لي زيليمون داكتيف اي باسيف. داكوغ. elles doivent établir également à la culture. يعني هادشي كامل خص الشركه ديرو اوبليغاتوار ما خصك منها. elles doivent établir également à la clôture de l'exercice les كونت انويل. راه خصك السي محمد تصاوب لنا البيلون وتصاوب لنا لو كونت دو ريزلتا اللي هو سي بي سي وتحط لنا لي زانيكس. شكون هما دوك لي زانيكس؟ طابلو ديال لي موبيليزاسيون تحط طابلو ديال لي زامورتيسمون طابلو دي بروفيزيون تحط ايطا باغ اكزومبل 9421 ديال لي سالير. يعني كاع لي زانيكس باش كنتي كتخدم خصك تحطهم. ولا باغ اكزومبل لي كونت كونسيدي الا كانت لا سوسيتي يعني كبيره بزاف وعندها فروض